ليه دايما نقول ان كل ام لازم يتعمل لها تمثال يا جماعه اللي هي بتشوفه وبتستحمله؟ بجد بجد الست اللي في الفيديو دي صعبت عليا جدا، معاها 3 اطفال في سن يعني صعب جدا، وكمان بيتها يعني ما شاء الله كبير، فمحتاجه ان هو دايما تكون ايديها فيه، وكمان جوزها موجود معاها في البيت، فبتكون محتاجه ان هي تهتم بجوزها وتهتم باطفالها وتهتم ببيتها وباكلها. فبجد بجد الست دي تعمل لها تمثال، وكل ام يتعمل له تمثال. يلا بينا نشوف الفيديو ده ونشوف الست دي هتعمل ايه في روتين جوزها وعيالها الثلاثه الاطفال. قبل اي حاجه بس متنسوش تعملوا اشتراك في القناه وتفعلوا الجرس وتعملوا لايك للفيديو ده وتقولوا لي انتوا بتابعوني منين، انا بحب اعرف انتوا منين، وكمان هتلاقوا الفيديو ده كمان على القناه. بصوا يا جماعه، معاها طفلين يعتبر في سن بعض، ومعاها بيبي رضيع لسه صغنون خالص بيبي، ويعني بجد بيبقى الموضوع صعب جدا ان هي تخلي بالها من الاتنين اللي هم يعتبر توأم، ولا من البيبي الطفل الصغنون، ولا من بيتها واكلها، وتهتم طبعا بجوزها.